تعال نجرب باصاتك هيك بس باص مثل الاول. لا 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 ليش باص؟ ايه تعال يلعن كومان. الفريق يخسر مشروع. السلام عليكم ورحمة الله، كيفكم يا مواطنين؟ ان شاء الله تكونوا بخير يا رب. طبعا بخصوص اللي سألني على كومان دقيقة شوي، هو واحد شخص واحد يسألني على كومان انه يجيبه ما يجيبه، يعمل التحدي ما يعمل التحدي، وكرماله هالفيديو نزل. يعني هلا بنبلش بواحد، بعدين بصيروا اثنين، بصيروا ثلاثة، هيك بيكتروا الحمد لله. طيب هلا بخصوص كومان صراحة هو رخيص، هو يعني بيطلب بس 86 rate، بقى بدك تعمله اعمله، بس شوف هالفيديو قبل ما تعمله. وانا من وجهة نظري اذا عندك لاعب بيلعب بهالمركز طبعا انا بنصحك بغير كومان، لانه يعني ما حيفيدك تمركز، تمركز رح يكون عنده صفر. اذا عم تقول انت رح تعمل مثلا هيك تلفلف طابات من برات منطقة الجزاء، مو هاللاعب اللي بيعمل تلفلف ومدري شو، هو 4 ب4 بقى. بتركك مع المقطع واعطينا رايك. شفتك ما حطيت like، ها؟ ما حطيت like، فكرني مو شايفك. روح حط like، بدي هذا المقطع يوصل ل 100,000 like. شايفك، ها؟ شايفك. ما خايف منك يا عمك. كومان اخذ تناغم كامل، تمام. بصراحة اعطيته بطاقة هداف لانه جربته على البطاقة عادية هيك، ما اعطيته شيء اول شيء، بس ولا شيء يعني صفر. اعطيناه بطاقة هداف لنشوف، لنشوف هيك مستواه بقلب الملعب، معقول يتغير ما يتغير. انا جربته قبل المباراة بس قلت لحالي ما اقتنعت، بدي اجرب مباراة ثانية. نجرب المباراة ونشوف شو الله بيسر معنا. عندي كومان وعنده كومان. هلا انا ضد لورينزو لورينزي، وهو ضد مبابو. لنشوف كومان شو رح يعمل بالملعب. الله يستر احسن شيء. يلا يا رب. يلا كومان دغري لعندك، تعال. طار الكومان طار. واكيد نريد ان نرى اهدافا كثيرة اليوم. كرة بعيدة والحارس ايوه يكتفي بالتصوير ويعترض الكرة في اللقطة الماضية. شوفوا انا صراحة اللي لاحظته على كومان انه الحمد لله لا بيجي يعني هيك بيتمركز بمحل، تيجي بتقول انه والله ليكو هذا الزلمة متمركز بمحل عم يعطيني خيارات. تفضل. افتكاك الكرة. شو شايف عنده كمان صار بالنص. وحبيب الو عمك البنز، طلعنا جول. لمسة واحدة، يلا عمك البنز طلعنا جول. حلو بلشنا. هاي كمان، يلا كمان، يلا كمان، يلا كمان. يعني مدري انا عم حسه ثقيل، مدري انا تعودت عليه، مدري هو اللاعب عن جد فاشل على الاخر. يلا كمان. يمسكها حارس المرمى بكل سهولة. لا تعال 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 يا عيني عليك، تعال تعال نلعب الحارس شوي. يسترد الكرة في منطقته. يعني انا فاشل هو فاشل ما بعرف صراحة، بس لحد هلا انا ما يعني ما اقتنعت، ما اقتنعت من الغلط على هيك احصاءات وهيك مدري شو. قلت لحالي شو يعني هيك شو مدري شو مدري شو، قلت لحالي شو. ها هاي كومان يلا. اوه كومان، كومان بيلعبها. اوه عدت الكرة مرت بجوار القائم. شو بدي احكي يعني، شو بدي احكي؟ ركزت فيها وحطيتها صح وما انحطي. يلا كومان في مجال بس هيك تنفرد شوي لحالك. يلا كومان، ايوه يا عيني عليك، يا عيني عليك، يا عيني عليك، يا اخ اخ يا راسي. يلا يلا عم كومان روح لك والله. يعني ال RB هذا لورينزو مدري شو ماله هالقوي، بتقول والله انه شو في عنده مدافع. تفضل. فقدها كومان وتحول الاستحواذ للفريق الاخر. مالي حالي عنا الا لهيك يجيب اجلك. تعال كومان، يلا لك ليك ليك ولا شيء. يعني حاطين سرعة 99 بس هو فعليا ما خصه بال 99. يعني هي الشوط الاول خلص. وما في يعني ما بيعطيك الاضافة اللي انت بدك اياها، عرفت؟ تفضل يلا، هي كومان بالدفاع، كومان دفاعي، ايوه الكومان وحش جحش. شو هذا عم يحمي؟ شو حبيب؟ في واحد عم يحمي عنده، عارف؟ الله لا يوفقه. لعبها اعطاه باص، هو اللاعب نفسه ما بيعرف زي هيك باصات. يلا تعال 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 يا حبيبي تعال. جينيماي سانشيز، ليك ليك ملا لاعب، ليك ملا لاعب مظلوم. راح كليني بمهب الريح، هو ما راح كثير بس انه يعني. اوه اجى الملك، اجى الاسطورة، اجى الاسطورة. هذا بس هيك اعطيه هيك فاضي وقول له روح، اعطيه ليك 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 ليك. فلاهوفيتش يا اخي، وما ادراك ما الفلاهوفيتش اللي كمان يعني. ليك الحمد لله بنروح اللعبة كلها. ليك يلا، لك والله ما قلت لكم هذا اللاعب مظلوم. تعال كومان، يلا كومان، روح انفرد، طير طير على اساس 99 سرعتك، ايه بلا. يلا واحدة مثل هذه. اوه حط، محاولة تسديدة لكن مسافة شبه مستحيلة، شبه مستحيلة، نعم شبه مستحيل. تفضل تعال كومان، ما لح عنك. يلا كومان، لك شو جابك بس بدي اعرف. الكرة تصطاد الكثير على المرمى. هيك كومان، طب ليك يعني حتى ليك ليك انت مكانك هون شيء. بس سؤال يعني، انا حاطه جناح مشان شو يوقف لي هيك بالنص يتفرج علي انه يلا بدك تعطيني باص ولا ما بدك تعطيني باص؟ تعال تعال خليني افضح عينه حبيبي، تعال. يي موريالي موريالي، شو؟ لا مو هون يا دود. ليك كمان تبعه كمان خال. شو صار؟ بس شو صار؟ الو الو شو صار؟ يعني اللي صار انه بدهم يطعمونا جول بدون ما نعرف. كلبة إيه؟ شو هالباص هذا؟ ما انا عرفان بدي اكل جول بدون ما اعرف، هيك بده يصير يعني. سبحان الله، ما انك تجيب هيك 5 6 فوز ورا بعض ما بيمشي الحال. بقول لك تعال الا وين بدك تفوز يا حبيبي، تعال بدنا نخسرك. تنطلق المباراة مرة أخرى، النتيجة هدفين. بس مو مشكلة، نحن بنجيب الفوز. تعال روح بدي اشوف كمان شو بده يقدم لنا بالقدام. تعال تعال نجرب باصاتك هيك، بس باص مثل الاول. لا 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 ليش باص؟ تعال ايه تعال يلعن كومان. الفريق يخسر مشروع. تعال تعال تعال، بتقولوا لي كومان. شوف شوف بس شو رح يفرق هلا، بس بنقيم كومان بننزل غيره، شوف شو بيفرق. سبحان الله. اول شيء عمك لوبيز، يعني ما بيعرفوا لوبيز صراحة هو اللاعب المفضل عندي. هون لوبيز، وهون عمك تراوري، وهون عمك نسيني. شو كنا عم نشوف كومان، طبعا التمركز تبع كومان ما خصه بالدنيا، الشوطات تبع كومان ما خصه بالدنيا. هلا بنشوف عمكم لوبيز. يلا يلا بينا. حلو كتير حلو كتير حلو كتير. كوليبالي، عمل كوليبالي جاب اجره بالزلمه. شوف نسيني، ليك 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 ما احلاه، ركض عم يقول لك يلا ها عم فضي لك محل، تعطيه باص بيركض بيفتح قدامه. سبحان الله، يعني شوف الفرق. يحاول استغلال المساحة عبر الطرف، تعمل له وحده هيك بيجي لك دوناروما طولان افندي بفوت عليه جول. اي يي لك والله عم بدل، ليش؟ عم بدل منيو. يلا ليك ليك نسيني، لك بفضي محل انه يلا اعطيني باص انا جاهز. هلا فرجيكم عمكم لوبيز، شوف عمكم لوبيز شو رح يعمل. بوم، هاي عمكم لوبيز، شفت ما احلاها؟ يعني بينبسط هيك عم يلعب ضده مدري شو مدري شو، بيجي عمك لوبيز بينهي له اياها. يا اخي والله اسطورة، والله والله انت لازم تكون 96 مو عمك كمان. هدف التعادل اذا مش على الانتصار في الدقائق الاخيرة. واضح غياب ليك ليك نسيني، ليك ليك ما احلاه، بفضي لك بيقول لك يلا انا هون تفضل، يعني عرفت؟ بفضي لك بيقول لك ليك انا هون. اما هداك اللي ما بتسمى ما بيعرف، ما بيعرفني، خليني ساكت ما بدي سبسب له. هلا جاب اجلي. تمام. لك ليش؟ يا عين عليك. بيو لا أداما. ضاعت الفرصة. شوف القرار في اللقطة الماضية، فكر يسدد، كم منفرد بحارس المرمى. اوه ما شاء الله، كان مفروض يكون اكثر هدوء في اللقطة الماضية. ليك ليك ليك، فضل حاله هلا بيصفر الحكم، بس لو قدام الجول بيصفي. نعمل له وحده هيك طولان يبضعن. طب ليه فصلت؟ ليه فصلت؟ بس سؤال، خسران وخسران ليه فصلت؟ تفضل تفضل انت فصلها. بس يلا فرجيني، محسوبة ربح صح؟ يلا يلا، ربح ولا مو ربح؟ الو قال فينيسيوس هون، ها؟ حسبت ربح. والله صراحة وجهة نظري، يعني هي أكيد بالنهاية بتضل وجهة نظري، اللاعب ما بيستاهل. يعني هو صحيح انه يعني 86 rate كثير رخيص، بس ما بيستاهل، يعني ما بيعمل لك شيء بالملعب ولا اتوقع منه اي شيء. وهي رأيي انا فيه بقى، اذا حدا عنده رأي ثاني بشرفنا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.